سلام، مرحبا بكم في كوزينة ام لالا. اليوم في ام لالا Kitchen جبت لكم واحد la soupe بالبسباس والزعتر والفليو، هذا ما يليق في البرد. C'est un anti-grippe naturel والبنه كيما راكم والفتو في الكوزينة تاع ام لالا، ما نحكي لكمش. ارواحوا معايا نبداو الوصفة. Donc هنا المقادير: نسحق البسباس، قطعته هنا، la façon تاع التقطاع ما تهمش parce que كلشي غادي نميكسيه بال mixeur. هنا درت زوج حبات carottes، après درت زوج حبات بصله طوال مقصتهم هكا، 3 سنينات توم، حبه طوماطيش، وهنا un bouquet garni درت فيه القزبر والفليو راني حازمتهم، غادي غير نخون منهم البنه في la soupe ونقلعهم قبل ما نميكسي. Les épices ما عنديش بزاف، عندي الملح، فلفل كحل، سكين جبير، وهنا puisque c'est une soupe تاع الزعتر درت مغرفه كبيرة تاع زعتر. Dans un récipient نحمي الزيت مليح وندير فيه البسباس، نقليه غاية ونزيد معاه البصله تتولي لي translucide، نزيد معاهم les carottes ونزيد معاهم la tomate ونزيد معاهم les épices ونزيد المغرفه الكبيرة تاع الزعتر، نتقدو تزيدو شوية زعتره، ونقلي مليح مليح. نجيب le bouquet garni تاعي اللي راني حازمته ونكون دايرة الماء تاعي طبخ déjà نمرق به. هنا مرقت ب à peu près 1 litre تاع الماء، خليت الخضرة تاعي طابت. Après 20 minutes ميكسيتها، bien sûr قلعت le bouquet garni، زدت مغرفه تاع la crème fraîche و le fromage et voilà، la soupe تاعي راهي واجده. Donc الوصفة تاع اليوم رانا كملناها، j'espère تكون عجبتكم. واحد الريحة تاع الزعتر والبسباس ما نقول لكمش. J'espère تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de vous abonner, liker et partager et à la prochaine.